اهلين بشيخي. يا اهلين وسهلين. عن اذنك شيخ. معك يا ابني. خالتي يا تفضل شيخنا. الله يزيد فضلك ويصبرنا ويصبرك بجاه المولى عز وجل، بس والله ما كان في داعي يا اختي. جيتك عزيزة وغالية ولو يا عيب الشو. شراب شيخي، هذا تحميص مادي. ما شاء الله ما شاء الله. انت بتعرف شيخي، بعد المرحوم ما بقي لنا لا سند ولا ظهر، وانا محتارة وملبكة، ماني عرفانة شو اعمل مشان هالبيت. حق معك يا اختي. والمرحوم ترك لنا مالكانات واراضي من خير الله وخيره، يعني مالي عرفانة شو بدي ساوي، وانت ادرى قديش الوضع صعب، يعني فهمك كفاية. الله يكون بعونك يا اختي، والله بعرف، وشو فينا بنساعد لنساعد باذن الله تعالى. شيخي، انا بدي هالولاد يوقفوا على رجليهم ويضلوا معززين مكرمين مثل وقت كان المرحوم الله يرحمه. مشان هيك بدك تساعدني وتوقف معي، ما بدي اياهم ينضاموا، الله يخليك. لا بتقصري، لا نحن بنقصر ان شاء الله تعالى. بشو عم تفكري؟ تفضلي انا عم اسمعك.